بسم الله، بسم الله، على بركة الله. خاوتنا، بعد ما درنا لكم ال live على l'Aubrac، دوكا جاتنا ليموزا. براكي كلش، براك هكذاك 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 وروح برك، راه هايل. ليموزا، ليموزا و l'Aubrac. اليوم عندنا ليموزا و l'Aubrac. روح روح، حل الحاج، حل حل حل، يشوفوها خاوتنا. هاي السلعة، هاو الرقم، هاي السلعة ليموزا l'Aubrac. واش تحوس؟ كاين حبيبي، كاين الخير وكاين سلعه sans déchet، سلعه ما شاء الله تاع الفلاح تاعنا، الفلاح تاع سطيف. دائما دائما سلعه الهضاب معروفة الجودة العاليه. ها هاي السلعة خويا، دوك نهبطوها تشوفوها حبه بحبه كيما كان الحال، سلعه وسومه. هاي السلعة ليموزا و l'Aubrac، كيما تحب، تحب ليموزا تحب l'Aubrac، هما كيف كيف. انا نذكر زباينه، كاين بزاف يقول لك ليموزا، ليموزا l'Aubrac تكون سلعه sans déchet مدورة، هذيك هي السلعه، ما كاينش فرق بيناتهم. كاين فرق خفيف برك في العظم، العظم تاع ليموزا خفيف شوية على العظم تاع l'Aubrac، هذا ما كان. هذه هي الحاجة اللي تميز الفرق بين l'Aubrac وليموزا في العظم. العظم تاع ليموزا في الكويسة 12 كيلو، في ليموزا، في l'Aubrac 12 كيلو، في ليموزا 10 كيلو، بيناتهم كيلو في الكويسة. العظم تاع ليموزا شوية خفيف على، اما التدوار وال rendement و la qualité تاع اللحم كيف كيف. بسم الله، بسم الله، على بركة الله، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ليموزا الواقفه يا خويا الفرطاسه، ها هاي ليموزا. بسم الله بسم الله، خيراتك يا ربي، بسم الله خيراتك يا ربي. يلا يا خاوتنا متبعينا الكرام، الجزاره 58 ولاية. هاي المنعاوي وهاي سلعه المنعاوي، هذه هي السلعة اللي رانا ندفعوا فيها. تحياتنا من سطيف عبر 58 ولاية، السلعة والجودة عالية. شوف السلعة الله يبارك، شوف السلعة خويا، هذه هي السلعة، هذه هي سلعة الرجالة، هذه هي سلعة الهضاب. تحيا ليموزا الفرطاسة. شوف ال rendement تاعها avant arrière، السلعة تاع 4 قناطر ونص، 4 قناطر ونص حبيبي، 4 قناطر و70، 4 قناطر و80، سلعة moyenne رقيقة. عندنا السلعة اليوم الميزان كامل حاضر، الميزان تاعها كامل، الميزان تاعها حاضر كامل. الله يبارك ما شاء الله. بعد ما فرغنا l'Aubrac راهم يذبحوا فيها، دوك هاي ليموزا، هاي ليموزا الفرطاسة، ليموزا qualité، سلعة وما شاء الله. ال rendement سلعة تبدا من 4 قناطر و20 حتى 4 قناطر 80، 4 قناطر و90. يلا خاوتنا متبعين الكرام، يلا يلا. بسم الله بسم الله، يلا بقاو معنا، تبعوا معنا. كل واحد يجي في حانوته، في حانوته يخدم على روحه، يدير صفحة صال المنعاوي. دوك نذبحوا لكم السلعة ليموزا و l'Aubrac كامل، ونديروها لكم حبه بحبه وننظموها، وتقدر تطالع على الصفحة وتقدر تشري بالارقام اللي موجودة في الصفحة. الارقام اللي موجودة في الصفحة 07 78 11 57. دائما رانا معاكم صباح وعشية، دائما في كل ولاية. اللي يهمو الامر يتصل عنا. اليوم التفصال دوبانا entrecôte كويسة ال flanché رانا نفصلو عندنا، تقدر تشري علينا وكريف نص وكريف، الميزان اللي تبغيه من 4 قناطر حتى 5 قناطر. كاين السلعة، كاين الميزان اللي تبغيه انت، سواء في نص كريف او كريف كيما تحب انت. تحب l'Aubrac نعطيك l'Aubrac، تحب ليموزا ليموزا، تحب les abats بلا les abats، تحب نزيد لك les abats نزيد لك les pièces كيما تحب. المهم الحاجة اللي تخصك في حانوتك ما كان حتى مشكل. السلعة qualité جوده عالية خويا، تجي في حانوت باب ودز الكاميو وروح. السلعة بال garantie بالضمان، السلعة بال garantie بالضمان خويا كيما يحب الخاطر. هذه هي السلعة اللي رانا نذبحوا فيها، عندنا مده كبيرة وحنا نذبحوا فيها، وهذه السلعة كامل اللي بعثها لهم عجبتهم les clients تاعنا في كل ولايه، ما شاء الله. ما كانش اللي قال اشكال منها، ما كانش واحد اللي قال لي عيانه او ناقصه او زايدة او فيها شحمه او لا ما فيهاش ال rendement، كامل شكروها حبه بحبه. ما كانش واحد، عندي مده تاع شهرين ما كانش واحد عندي شكوى والله عندي retour في السلعه، ما كانش. راني جاي دقيقة برك. هذه هي السلعه، هذه هي السلعة اللي راكم تشكروا فيها، هذه هي السلعة خوتنا زبايننا الكرام اللي راكم تخدموا معنا، هذه هي السلعة مازلنا فيها والحمد لله، مازالت منها الخير والبركة حتى رمضان، حتى رمضان زيد توجد السلعة تاعنا اللي رانا موجدينها لكم في لازاري، هذيك السلعة تاع رمضان، رمضان الكريم ان شاء الله رانا نوجد لكم فاني في سلعه جوده عالية. هذيك السلعة تاعنا كاملة رايحين نخدموها احنا كيما يحب الخاطر تاعكم، رايحين نريحوكم في رمضان فاني بسلعه جوده عالية باذن الله، وربي يقدرنا ان شاء الله، باذن الله وربي يقدرنا ان شاء الله. المهم متابعينا الكرام نكتفيو بال live هذا، بقاو معنا تبعوا معنا، رايحين بعد شوية نزيدو ندير لكم ال live لما نخلصوها ونديروها crochet، نوزنوها، نعقبوها عند الطبيب cachet، ريقلوها كامل، وراح ندير لكم ال live باه تشوفوها حبه بحبه، تقدروا تخيروا. اللي راه intéressé يبقى معنا بربي ان شاء الله زوج سوايع نكملوا لكم ندير لكم ال live عليها كامل. السلام عليكم.